شكو واحد قاعد جوا الشمس راح تصير به حروق من درجة عالية جدا. المشكلة الحروق الشمسية في شيء بسيط، معناها انه اذنك راح تنفجر، اعضائك الداخلية راح تنفجر، تمام. والدنيا راح تصير ظلام. مكائن تشتغل على النار راح توقف، فتاعات راح توقف، قشرة مال كوكب الارض راح تحول الرمل. بالتالي احنا بهالخمس ثواني راح نشوف روحنا طايرين بنص الفضاء، لانه ماكو ارض موقف عليها. السلام عليكم ورحمة الله، رجعنا لكم فيديو جديد وفي حلقة جديدة من معلومات ميكسر. معنا اليوم الشباب الطيبة سنار كبير كريستال الكبير دائما ابدا. حلقتنا اليوم عن البيئة، عن الطبيعة، عن الشغلات اللي لها علاقة برا هيك في الخضار بالضبط. يعني اي شيء تكونه الطبيعة. نعم. يعني وردة مثل سلام، يعني أي فلة مثل أي شيء موجود في الكرة الأرضية. احنا طبيعة. وفي طبيعة بالشمس موجود. اوكي موجود. قبل ما نشوف المقطع، هي مشاركة أحد المتابعين. السلام عليكم. اليوم يا شباب أنا عندي معلومتين. المعلومة الأولى تقول أن عدد الأشجار في الكرة الأرضية ما يقارب 3 تريليون شجرة، وعدد النجوم في مجرة درب التبانة ما يقارب 400 مليار نجمة، وهذا يعني أنه عدد الأشجار أكثر من عدد النجوم في مجرة درب التبانة. والمعلومة الثانية تقول: هل تدري أنه الجبال الجليدية أكبر مما تبدو عليه بأضعاف، لأنه جزء كبير منها تحت سطح الماء، وأنه الجبل الجليدي الواحد قادر على أنه يعيش العالم بأكمله لمدة سنة كاملة. نايس والله، يعني معلومة خرافية، أنا ما كنت بعرفها والله. متابعيني صراحة مو مجاملة، معلوماتهم كلها رهيبة. انت بلاحظ حتى ينافسونا ترى بالمعلومات. لاحظ انه كمان التصوير يعني كويس بدقة عالية. اي ما شاء الله. قبل ما نبلش الفيديو تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر التنبيهات مشان يوصلكم كل جديد، واذا حابين كمان تشاركوا بالمقطع الجاي رابط الانستغرام والفيسبوك تحت بالوصف. راح ينزل شو راح ينزل؟ مخرج راح ينزل شو؟ منشور. راح ينزل منشور. اوكي روحوا بس ابعتوا على الخاص فيديو هيك عن المعلومة بالحلقة الجاي، ويب راح ايش اسمه طولتها. خلينا نبلش معلومات. يلا شباب يلا راح يبلش. من راح استاذ كريست؟ لا يعني كل مرة لا، المتابعين كاتبين بالتعليقات خلوا كريستي يبلش بالاول. تفضل. في جزيرة هاواي ما يعرف، في شواطئ هاواي. الله تمام. الله شواطئ وجزيرة. اوكي. جزيرة بدون شواطئ. اكيد يا سبحان الله. اكو اشجار جذور مع الشجرة تشبه القزقزح، الوانها يعني الوانها ملون. ايه طبيعية. طبيعية. واو سبحان الله. احسنت استاذ كريست، معلومة رهيبة وجميلة ومميزة. انا راح اقول لك 3 معلومات. اليوم انا جايب لكم معلومة بس مو من كوكب الارض. من عطارد؟ لا والله يا بلوتو. منك جايب اني؟ ايه ما من كوكب الارض؟ لا. بعد وين هو؟ اني القمر. الله كريست نقطة راحت اثنيناتنا اللي مو وحدة. احنا كلياتنا بنعرف عن شيء اسمه الجانب المظلم، ايه اللي هو موجود بالقمر. بس هو شو يعني الجانب المظلم؟ يعني معقول يكون هناك ما في كهرباء يعني؟ الكهرباء مقطوعة بالارض. اكيد لا. هو الجانب المظلم سبب دوران القمر حول الارض بشكل متناغم جدا، فدائما القمر لما بده يدور حوالين الارض والارض بدها تدور حوالين نفسها، ففي قسم نحن من القمر ما بنشوفه نهائيا، فهذا الشيء هو اللي يسموه الجانب المظلم. يعني ممكن يكون ما حدا قدر يوصل او يعرف شو الموجود بالجانب المظلم، لانه هو ما توصل ضوء الشمس. لا نحن مواجهين للقمر، نحن ما بنشوف. يب يعني ولا مرة شايفين لا لا بتلسكوب لا نهائيا ابد نهاية ما موجود. شاش ولا حتى بالاقمار الصناعيه ابدا. اسطوريه والله. عاش ايدك استاذ محمد. اليوم معلومه سريعه حلوه. اليوم حلقه تاريخيه. بتاع جريده اليوم. هسه انا على السريع. يلا انا اليوم معلومتي، بتعرفوا اول شيء اسالكم سؤال، بتعرفوا انها هي ابرد مدينه على وجه الارض؟ بواحده من الاقطاب الشماليه والجنوبيه. شو بتكون درجه الحراره برايك؟ -60. بعت له معلومه. صحيح. عاش كراكر. والله صحيح. سكيب معلومتك قديمه. طيب شو اسمها؟ منطقه روسيه. اوكي ما في داعي كراكر هو يجيب اسمها، كتبوا له اسمها بالتعليقات. كتبوا اسمها بالتعليقات. والله ما اقول اسمها، اخلي عليها عليهم. يا الله شلون بتحب. طيب تمام. لا انا ما هي معلومتي. لا انا معلومتي عن اكثر مدينه درجه الحراره فيها عاليه في السماء في الزمن، يعني حاره كثير. بغداد. لا ما يبقى البصره. لا منطقه بجنوب ايران
صايرة بصحراء بجنوب ايران، درجة الحرارة بتوصل فيها ل 63 درجة مئوية. يعني درجة حرارة المي 100، يعني بتقلي عليها بيضة هي. كنت عم بتصفح فشفت بس نسيان اسم المنطقة، في حتى الكفرات تبعت السيارة، الدولاب تبع السيارة دايب. هي ما بعرف اسم إذا هي أو لا. الصحراء صحراء لوط، معروفة باسم صحراء لوط. احسنت استاذ ريفان، معلومات جميله. طبعا هي كانت معلومتين معلومة، بس انت حرقت المعلومة الاولى فدخلت المعلومة الثانية، انقذت حالي على السريع. اوكي تفضل. دور معلومتي الجميله. اسالكم سؤال، ايه ماذا سوف يحدث اذا اختفى الاكسجين من البشريه لمده 5 ثواني بس؟ المتابعين لن يروا مثلا اول شيء يجوز يجي راح بالكم ينقطع الكهرباء. لا الكهرباء ما قطع دخل الكهرباء. هي تصير تقريبا 1000 شغله، ايه طبعا. واحده من عندهن واحدة من عندهم انا قلت تنقطع الكهرباء، تقطع وانت الكهرباء. اعطينا تبعيتك. شكو واحد قاعد جوا الشمس راح تصير به حروق من درجه عاليه جدا. المشكله الحروق الشمسيه في شيء بسيط، ايه لان اذا الاكسجين يختفى معناها انه اذنك راح تنفجر، واو. اعضائك الداخليه راح تنفجر، انه اكسجين، تمام. والدنيا راح تصير ظلام. ليش؟ لانه الاكسجين هو عامل مساعد بانه ينقل لنا الضوء الازرق من الغلاف الجوي ويبعثره في كوكب الارض يعني. بالاضافه لهذا الشيء انه كل انواع الاحتراق راح توقف، مكائن تشتغل على النار راح توقف، الجداعات راح توقف، كله راح يوقف، انه كله يحتاج اكسجين. والشيء الارهب من هذا كله انه القشره مال كوكب الارض راح تحول الرمل، بالتالي احنا بهالخمس ثواني راح نشوف روحنا طايرين بنص الفضاء، لانه ماكو ارض نوقف عليها. واو. فتخيلوا نعمه الاكسجين اللي رب العالمين حاطها لنا. وياك كانت معلومه. والان توزيع النقاط يلا منك يا كريس. نبدا وعند كركي ننتهي. نقطتي راح تكون نعم. نقطتي راح تكون السالار الكركي. انا اشكرك يعني، هاي من طيب خاطرك وتواضعك يعني. طبعا. استاذ محمد الكبير. والله تركي انت معلومتك حلوه. أي. الاكسجين يعني انت باي لحظه تقطع عنا الاكسجين من نتنفس يا معود. صن تجارات ومتربد بالفضاء 5 ثواني. جهاز معلم. في عندك جهاز؟ بعطيك هو اقول لك اختفى اصلا ما راح تلاقيه. نقطي لريفن. مبروك ريفن. والله الرجل. الرشوه شغاله في القناه. عشان اخذ الجهاز. مسافة رشوة صارت بالكواليس. وانا معلومتي راح تكون نقطي انا وقت بقول معلومتي يا عيال معناتها نقطي. انا نقطي راح تكون للكبير دائما وابدا. كريس كسر الموبايل. صار ريفن. دور معلومتي اللطيفة، وين معلومتك؟ مو حتى عايب عليك. دور نقطتي اللطيفة. هذا الياسين. اعطيها ريفن. ايه حطيت. مبروك استاذ ريفن الكبير. استاذ محمد. قاعد شنو العب جاهز حالي امسك ايده واعطيه. لا انا الغاية من عندي انه نكون كلنا نقطة واحدة. يعني ما عجبتك معلومته؟ لا حلو. لا لانه محمد ما عجبتك معلومته. يا هسه كلنا متعادلين يلا يعني. متعادلين. الجولة الثانية هي جولة الحسم. تصفيق. يلا لا شنو احكي. معلومة عسل. استاذ كريست. اكو شاطئ بجزر المالديف. اي بالليل الشاطئ يطلع عضويه. اضوية ناعمة بالشاطئ. اي اوكي. الناس تستغرب شنو هالاضوية، سووا عليها بحوثات طلعت عوالق نباتية. واو. الاضوية ما طلعت اضوية، طلعت عوالق نباتية. واو والله معلومة. احييك استاذ تصفيق. يعني ضوء طبيعي في حلقة الطبيعة. احسنت. قلت لكم انا كريست عالم البحار. بس هلا انت أثبت. ملاحظة شيء ريفن؟ معلومة اللغة. اليوم كريست حكى على هاواي وعلى المالديف. يعني جنب عازبه لا عازبه ياخذ استراحة اجازة يجي يروح للجزيرة. استاذ محمد عندي معلومتك الجريده. لا اليوم ما جريدة والله، بس معلومة كتير هيك لطيفة. أنا أي. كنت عم بقرا معلومات وأنا كنت بدي أطالع أحكي عن غير شيء تماما، بس حبيت المعلومة. اوكي. في مدينة بكندا، نحن بنعرف كلياتنا إنه كل مدن أو ريف أو كذا بيكون في عندهم عرف اللي هو ناس بتتفق على شيء، تمام؟ اعراف يعني. بالضبط. شلون تقاليد وسوالف. بالضبط. طيب. فهنيك طلعوا عرف إنه ممنوع تقفل سيارتك. اوه ليش؟ ايه ايش هو السبب؟ جنب هاي المدينة بيعيش تقريبا حوالي 1000 دب مفترس. اويلي. ايه فانت لا تستغرب اذا قمت شي نهار الصبح بدك تعمل رياضة وانت عم ترقد تلاقي دب راقد وراك او راقد جنبك. ان شاء الله جاي يسوي رجيم وياي. والله ليش؟ فانت هون
بدك تتخبى، فلازم تتخبى بسياره. يعني ما انت بجوز تكون بعيد عن بيتك او ما عندك سياره، فهنيك السيارات كلها مفتوحه. طبعا الدوله ما تقدر تقتلهم لانه لا ممنوع كمان عشان يقولوا- البيئه. فانت لما تطلع يا سلار كركي، اذا كنت عايش هنيك وركبت بسيارتك شفت واحد جنبك قول له انت حرامي ولا هربان من انت دب؟ حرام ولا كلنا اثنيناتنا. احسنت الان عمل كبير معلومات اليوم. محمد شنو هي الصاروخ؟ ايه والله. سريع. بتعرفوا انت بشوي حذرت اول معلومه انا سويتها، فانا حسألك هالسؤال لك واذا عرفتوا انتم كمان جاوبوا. بتعرفوا يلا. اول صوت صار بالتاريخ اي صوت؟ صوت الانفجار انفجار مال شنو؟ هيروشيما. لا صوت انفجار مال تاير مال السياره بيك اب. لا هي فيك. لا كلياتنا الغاز. بنعرف. تشيرنوبل؟ لا لحظه انا بعرفه اصلا. البطارية. لا تشيرنوبل؟ تشيرنوبل؟ لا لا الغاز. لا هذاك انفجار الأكسجين. بس مو ضخم، هو كيماوي. يعني ضرره كيماوي وليس بالانفجار. صهيج. كلياتنا بنعرف عن اعصار تسونامي اللي صار. اوه ايه صح انا ما تتذكره. هذا الاعصار سببه انفجار صار في جنوب اندونيسيا في جزيره بركانيه. فمن انفجار هذا البركان إيه. صار اعصار تسونامي. تسونامي يعني تسونامي راح أيوة. بيخطي ضحايا هواي من وراء بركان. طبعا أفريقيا انفجار فينا البركان نفرح بس في فيه. منطقه البركان صار فيها 36 شخص ماتوا لاقوا حتفهم من وراء الانفجار. براكين والطبيعه المهيبه. نعم. احسنت استاذ ريفر. كبير. دور معلومتي الاخيره. نعم. معلومتي الرهيبه. إيه. اليوم جايب لكم سور الشعب المرجانيه العظيم في استراليا. تعرفون هيكو شيء؟ لا اول مره اسمع فيها. شو شنو يعني؟ السور شعب مرجانيه، هاي النباتات اللي تنبت بالبحر شعب مرجانيه. اكو من عندها السور كامل من الطبيعه متكون. واو. اكثر من 2900 شعيبه مرجانيه إيه. يمتد بمساحه 344 الف كيلومتر على 900 جزيره. واو. وكلها باستراليا موجود. مساحه كل الضخمه طبيعيه من الشعوب المرجانيه، لدرجه حسبوها واحده من عجائب الدنيا السبعه الحديثه من قد ما فت شيء. شيء مذهل. يعني من الشيوخ تقول جات لكم صور انتم بالمونتاج، يعني الشيوخ تقول مستحيل فت شيء طبيعي. سبحان الله. واليونسكو حطوه ضمن التراث العالمي من قد ما فت شيء ضخم. ويا كانت معلومتي عن الشعوب المرجانيه المظلومه البشريه. تصفير. استاذ كريست، توزيع النقاط. النقاط المهمه. توزيع المعلومات. توزيع المعلومات. يا اخي موقف صعب. ادري بيك سوي سهل. نقطتي راح تكون لمحمد مال دبابة. معلومة حلوة. يعني شنو؟ جاي يعلمنا انه لازم البشر يكونوا متعاونين. نعم. واضحي بسيارتي انا اخوي الحرامي اقصد الهارب. صح. تصفيق لمحمد. على هذا الذنب اذا واحد خبى بالسياره واجى شي دب. حلوه شيء هاي واحد يفتح باب سياره ويلاقي دب متخبي. لا له دب. لا ترقد. تعال. ادري بيك حافظكم. معلومتك محمد. نقطتك نقطتك. معلومتك انا هيك خلاص تعودوا عليك. يا والله انا يعني صعب. بحب جزر المالديف بصراحه. يلا. حابب ازورها. اي والله. فراح اعطي نقطي يلا. الكبير كريست. شكرا استاذي. انا ناطي. اشكرك استاذ ريفر الكبير، يعني والله على التواضع من المكتوب القلب. حط لي واحد فوق هاي صار 2 نقطتين. معلومتي يلا معلومتك عطيه. انت الي صحيح؟ ايه شوف انا راح اكون عادل. يا عادل. الله اثنينات انا واحد. اثنينات بس تعال. لا تقول انه بدنا نطلع متعيدين وكاسات انفك ناس. راح اكون عادل وصار. معلومتك كانت على شنو؟ عن جزء المالديف. جزر المالديف فيها اضويه. محمد قال لك دببه وريبن قال انا شرحت لك سبب تسونامي وورجيتك اقوى صوت صار في تاريخ الكون. الخاطر الزيانة مزين مرتب. اليوم ريبن محلق. نقطتي الى ولأول مرة في التاريخ. ذاك رابع مره. لأول مرة في التاريخ على التوالي ينتصر كريست في الحلقة. بطل منير. عدم ذكر التاسم. كفو عاش.
هي احلى شيء مع النودلز الاولى اللي كانت عندي. قوس وقزح. ايه صح. فشباب هيك كنا وصلنا لنهايه الحلقه اليوم. بتمنى الحلقه تكون نالت اعجابكم. شكرا لكم يا اساطير، معلوماتكم اليوم اسطوريه بكل معنى الكلمه. مبروك كريس. شكرا استاذ. شكرا. البحث معنا هربة على المالديف سياره مع الدب. بعيوني والله. بالصندوق الدب. فبس شباب اذا عجبكم الفيديو حطوا لايك، اذا ما عجبكم الفيديو حطوا ديسلايك، كتبوا سبب التعليقات شاطروا بالقناه، واللي حط لايك لازم تعليقات تحفيزيه. كان معكم تيم ميكسر، بنشوفكم فيديو جديد. مع السلامه. اريوس. في جزيرة هاواي الكورية في شيء. في جنوب العراق. انا على السريع. يلا استاذ ريبن الكبير، يلا. شكو واحد قاعد جوا الشمس راح تصير به حروق من درجه عاليه جدا. شلون جوا الشمس؟ يعني جواتها؟ لا تحت الشمس يعني. تحت ضوء الشمس صار عنده حروق. راح فكري انه راح على الشمس وقعد جوا.